التي ليست بجميلة بل هي سمينة لو جلست علي لأموت فكيف أتزوج؟ يا أيها العريس بل زوجتك جميلة جدا. جاء العريس على الباب، استقبلوه استقبالا حارا، استقبالا فائقا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد. أولا أحييكم أجمل تحية وأثني على حضراتكم أطيب الثناء وأشكر لكم حسن حفاوتكم. اليوم يشهد المعهد مسابقة تمثيل طبخ الطعام، فنحن نقوم هنا بدور طبخ الطعام اللذيذ الشهير يقال في مهاراشت فايتر تشيكن سوب كركنات مرغا. طعام يسيل اللعاب، تشتاق إليه الأنفس وتشتهي إليه الألسن. بمناسبة مجلس النكاح لأخي محمد طلحة قريشي، ولدينا طباخ ماهر باهر أخي محمد زبير، طعامه يشهي وذوقه يغري، لو ذاقه شاجها لقطع يديه كي لا يطبخ هذا الطعام لغيره. ذاعت صيته وشهرته في أنحاء البلاد بجودة طعامه وحسن صناعه، حاذق وماهر في هذه الصناعة. وهذا هو الطباخ الذي جهز لكم اليوم البرياني في العشاء، تأكلونه بكل شوق ولذة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. يا طباخ جهز لنا طعام حتى يقول كل إنسان ما رأينا مثل طعامك في الزمان، استحسنه القلوب قبل اللسان. لا تتفكر عن طعام يا أخي، لأنني أنا الطباخ الذي ينزل الدهر قدره، وإن نزلت يوما فسوف تعود. ترى الناس أفواجا على ضوء ناره، فمنهم قيام حولها وقعود. سأطبخ لكم طعاما إذا تأكلونه تلعقون أصابعكم وتقولون بأفواهكم مضت الدهور وما أتينا بمثله، ولقد أتى فعجزنا عن نظرائه. هذا الطعام يقال له في مهاراشترا فايتر تشيكن سوب وكركنات مرغا. إذا يطبخ هذا الطعام في عرس فازداد بهاؤه ورواؤه، ويتهافت الناس عليه بغير دعوة. فلا تتفكر عن الطعام. نعم، أين المساعدون؟ تعالوا سريعا. نعم. خذ هذه 3000. نعم. وذهبوا إلى السوق واشتروا هذه الخضروات: طماطم، بطاطس، بصل، بامية، فلفل، باذنجان، دباه. والتوابل: هيل، قرنفل، خشخاش، كزبرة، كمون، كركم. كل واحد نصف كيلو. واللحم 5 كيلو، والأرز 5 كيلو. فهمتم كل شيء؟ نعم. واضح؟ نعم. اذهبوا أسرعوا. نعم. ولا تؤخروا، وإلا فعليك غرامة. هذه 3000. نحن نضع 1000 في جيبنا ونقسم بيننا ونشتري الخضروات وتوابل ب2000. نعم يا أخي نعم. السلام عليكم يا عمي. وعليكم السلام يا بني، كيف جئتم إلى هنا؟ نحن نريد التوابل. نعم. كيف هيل ربع كيلو، كركم ربع كيلو، خشخاش ربع كيلو، كزبرة ربع كيلو، كركم ربع كيلو، ساغر ربع كيلو، أرز 5 كيلو. نعم، كل شيء موجود لدي. هل عندك فلفل حار جدا موجود؟ نعم، عندي فلفل حار جدا موجود. ما شاء الله. كركم صفر جدا موجود. نعم، عندي كركم صفر جدا موجود ولونه كالشمس. ما شاء الله والله. خذ. نعم. كم ثمن؟ كل شيء فقط 100 روبيا كيلو فقط. نعم. لا رخص يا عمي، لأن نحن نشتري كل يوم من دكانك فقط. هذه ليست غالية، واضح؟ ولكن كيف تشترون من دكاني جديد في هذا السوق؟ كيف يمكن؟ هو ذكي. خذ. لا تتكلم. تعال فورا. خذ. لا تتكلم. تعال فورا. تعال. السلام عليكم يا أخي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماذا تريدون يا إخواني؟ هل عندك موجود خضروات يا أخي؟ يا إخواني عندي خضروات عديدة متنوعة: بصل، طماطم، زنجبيل، فيل،
فلفل وما إلى ذلك من الخضروات، كل شيء موجود هنا، فقد قولوا ماذا تريدون. هذه الخضروات طازجة ما لها مثيل في السوق كله. أنا أريد طماطم بطاطس بصل بامية فلفل. كم كيلو تريد يا أخي؟ بطاطس نصف كيلو طماطم نصف كيلو بصل 1 كيلو. نعم يا نعم، أخي. خذ. كم रुपये يا أخي كم रुपया 200 لكم فقط لا للآخر. لا يا أخي هذا ثمن غالي يا أخي رخيص. يا أخي لن تجد مثلها في أي مكان. تعال قف يا أخي، لا بأس، فقط 100. تعال. لحما طازجا. هنا لحم طري إن تأكلوا مرة لا تنسوا أبدا. هنا لحم بأرخص الثمن لا تجدوا مثل هذا في أنحاء العالم. السلام عليكم يا خالي. وعليكم السلام يا أخي، كيف حال؟ قولوا ما تشاءون يا أخي. نحن نريد لحما طريا سمينا جدا. ثمينا. نعم. هل تريدونه للطبخ أو للمصارعة يا أخي؟ نعم للطبخ. للطبخ. نعم. نحن نحتاج 5 كيلو لحما. كم ثمن؟ كيلو لحما ب700 روبية فقط. رخيص يا أخي. نحن نشتري كل يوم من دكاننا، لا نشتري غيرك. يا أخي خف لله تعالى، هذا أول يوم للدكان، كيف ممكن يا أخي؟ هو ذكي. اسمع 500 روبية فقط لكم. فقط. نعم. أين تتعلم يا أخي؟ أنا نحن نتعلم لغة العربية. ما شاء الله. انظر لغة العربية في المعهد الإسلامي العربي. يا أخي لا نحتاج روبية منكم لأنكم خادم اللغة العربية. نعم أخي. نعم ما شاء الله. جزاك الله خير. لا بأس. جزاك الله. لا بأس. خذ يا إخوان خذ. تعال فورا. نعم ما شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. قد اشتريتم كل شيء؟ نعم اشترينا كل شيء. هل بقي من المال شيء؟ لا بقي، كل شيء غاليا ثمينا جدا. والله المستعان، هذا زمان الغلاء الشديد. نعم لا بأس، فاغسلوا هذه الخضروات. نعم. ما شاء الله. ما شاء الله. نعم أيها الإخوان، قد جهز الطعام وبلغ الختام، فقد آن الأوان أن تنعقد حفلة النكاح، وليس عندي ألفاظ أن أعبر عما في قلب العريس من البهجة والسرور. أيها الأصدقاء، قد جاء العريس على الباب، استقبلوه استقبالا حارا، استقبالا فائقا. ما شاء الله، انظروا إلى وجهه، يتلألأ البشر في وجهه وينبعث السرور من عينه كأن القمر تبرز من خدرها. ومن المعلوم لديكم أن العريس حامل وحافل بمكارم الأخلاق ومحاسن الشيم. والآن سيتقدم القاضي أمامكم أمور النكاح. اليوم تتحقق أمنيتي بعد سنوات طويلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن نحن جمعنا هنا بمناسبة حفل الزفاف. العريس مسمى به طلحة قريشي، والعروس مسمى بها صفية بنت عبد العزيم. لكل واحد منهما شاهد ووكيل. يا أيها الحمو، كل شاهد ووكيل حضروا؟ نعم حاضرون. الآن نبدأ حفل الزفاف. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، وقال: فمن رغب عن سنتي فليس مني. يا أيها العريس، زوجك صفية بنت عبد العزيم على مهر أنك تتعلم اللغة العربية ولا تتكلم إلا بها، وإلا عليك الغرامة.
هذا هو المهر الذي رضيت به زوجتك وإلا لا، هل قبلت؟ نعم ولكن أريني أولا سورة العروس. يا أيها الأحمر أريها. من هي؟ أنا لا أتزوج كيف هذه كيف الفتاة. كيف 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 من هي؟ كيف التي ليست بجميلة بل هي سمينة، لو جلست علي لأموت، فكيف أتزوج؟ يا أيها العريس بل زوجتك جميلة جدا، رأيتها من عيني. قال الشاعر لحسنها: إلى مثلها يرن الحليم صبابة، إلى مثلها يرن الحليم صبابة، إذا ما استكرت بين درع ومجول. أنا لا أتزوج الفتاة التي لها وجه كأن الشمس فيه، لها وجه كأن الشمس فيه، ولكن دونه ستر السحاب، فإن أسفرت لم تبصر جميلا، كأن الليل أرخى فيه بابي. يا أسفا يا أسفا يا بني، ماذا سمعت الآن؟ أحقا تقول إنك لا تريد الزواج، لكنك قبل أيام قلت نعم أنا مستعد. يا سبحان الله، كيف تغير كلامك بهذه السرعة؟ لقد فرحت بكلامك وظننت أنك رجل صادق. يا بني، الزواج ليس لعبة تقول اليوم نعم وغدا لا. إن كنت خائفا من المسؤولية فقل بصراحة فنحن نفهم، لكن لا تكسر قلب ابنتي بهذا الكلام. يا أسفا يا أسفا، ماذا سيكون حال ابنتي الآن؟ هل تبقي عندي إلى الأبد؟ يا أيها الشباب يا أيها الشباب، أليس منكم رجل رشيد الذي يتزوج من ابنتي؟ قفوا، العروس قد فرت مع صاحب الخضروات. الآن سينتهي هذا التمثيل.